السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك قررت نبدا لكم عاوتاني في الميكرو ايكونومي. حيت بزاف د الناس ما فاهميناش هي ستاتيستيك. انا ان شاء الله غنبدا لكم دابا بالميكرو نشوفوا ستاتيستيك تاعي. دونك اللي خصكم تعرفوا في لا ميكرو ايكونومي، هاد الماده فيها بزاف ديال لي تيرم اللي مهمين بزاف، وفيها لا براتيك، ولا عطيتوها وقتكم وخدمتوا راه غتجيبوا فيها مزيان. دونك غنبداو. اول حاجه خصكم تعرفوا شنو هي لا ميكرو ايكونومي. لا ميكرو ايكونومي هي اقتصاد جزئي، يعني كيهتم لينا بالدراسه ديال السلوكيات ديال لو كونسوماتور، يعني المستهلك او لو كليون، و لو برودكتور اللي هو لونتربريز او المنتج. دونك لا ميكرو ايكونومي الاقتصاد الجزئي قلنا كيدرس لنا السلوكيات ديال لو كونسوماتور et le producteur. Donc la contrainte budgétaire شنو هي؟ est une analyse du comportement du producteur، يعني هي واحد التحليل ديال السلوك ديال الشركه او المنتج. يعني ملي دابا لا كونترات بيدجيتير، ملي لو كليون كيبغي يشري شي حاجه، كيلقى راسو قدام اون كونترانت بيدجيتير. كونترانت بحال قلنا شي حاجه كتمنعو، يعني ما يقدرش يشري بحريه. يعني لا كونترانت بيدجيتير شي حاجه ما كتخليش يشري بحريه. دونك داك لو ريفوني ديالو خصو يستعملو في واحد لي كونتيتي ديال لي دو بيان ولا اكثر، ولكن في حدود ديال لو ريفوني. ندوزو لواحد ليكزامبل. supposons que le consommateur devant les quantités des deux biens. يعني لو كونسوماتور عنده باغي يشري جوج ديال لي بيان، بيان سميتو اكس و بيان سميتو ايغريك. لي كونتيتي ديال اكس هما بيتي اكس و لي كونتيتي ديال ايغريك هما بيتي ايغريك. بحال مثلا بغى يشري كيلو ديال الليمون. دابا الليمون هو اكس، ولكن ديك لا كونتيتي ديالو ديك كيلو هي بيتي اكس، يعني لا كونتيتي ديالو. و ايغريك حتى هي واحد المنتوج واحد اخر كيكون مختلف على اكس، و بيتي اكس هي لا كونتيتي ديالو. بي دو اكس هي لو بري ديال هاد لو بيان، بي دو ايغريك هي لو بري ديال لو بيان ايغريك. ار هي لو ريفوني. لو ريفوني هي الدخل ديال لو كونسوماتور، داكشي الفلوس اللي عنده اللي بغى يشري بهم. دونك لا كونترانت بيدجيتير تيل كو لو ريفوني كيساوي لينا واحد لا كونتيتي ديال اكس بلس واحد لا كونتيتي ديال ايغريك. يعني لو ريفوني كيساوي لينا بيتي اكس فوا البري دو اكس، يعني لا كونتيتي ديال اكس اللي شرينا مضروبه في البري ديالو، كنزيدو عليها لا كونتيتي ديال ايغريك مضروبه في البري ديال ايغريك. دونك دابا غنحاولوا نلقاو ايغريك، نخرجوها. دونك ايغريك فوا بري دو ايغريك. غنحاول نشرح بشويه حيت كاينين شي ناس ما كيفهموش. كتساوي لينا لو ريفوني، ياك درنا دابا ايغريك فوا بري دو ايغريك جبناها هنا. شنو بقى لينا دابا؟ بقات لنا هادي وهادي. دونك هادي ملي خلينا بحال نخليوها في بلاصتها. دونك هادي كانت بلس، هادي بحال كانت بلس، ياك غنردوها لهنا غتولى موان، غنردوها هنا غتولى موان. دونك ار حتى هي غتبقى في بلاصتها، وهادي غنردوها حدا ار غتولى موان اكس بري دو اكس. دونك ايغريك اللي كنخرجو حنا ايغريك كتساوي لينا هنا عندنا الضرب فوا بي دو ايغريك. الا بغينا نديو الضرب الجهه الاخرى شنو كيولي لينا؟ كيولي لنا قسمه. دونك ايغريك كتساوي لينا ار موان، هنا عندنا موان يعني خصنا هذا نقسموه عليهم كاملين، موان اكس فوا بي دو اكس. غادي تبقى هي وغنديو ليها هاد بي دو ايغريك اللي كانت ضرب غتولي لينا قسمه هنا بي دو ايغريك. وهادي نقدروا نكتبوها بهاد لا فورمول سويفون. ار عندنا الموان
يعني خصنا نفرقو هاد المقام، خصنا نفرقوه. عندنا البسط فيه جوج ديال لي زيليمون، وهنا عندنا اليمون واحد، دونك غنقسموهم. غنديرو ار sur P de Y moins هاد الموان غنخليوها بلاصتها، وغنديرو X fois P de X sur P de Y. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هادي. من الاحسن تحبسوا الفيديو وتحاولوا تكتبوا هاد الشيء، هاد لا فورميل هادي. دونك نكتب لكم واحد لا فورميل. هاد لا فورميل كنعتمدوا بها باش في الجرافيك A plus B plus BX. دونك اشنو كنعتبروا كنعتبروها هي ديك الار، هذيك الايغريك اللي كنا لقينا، هذيك اللي لقينا هنا في الاول. دونك كتساوي لينا ار sur P de Y. حاولوا تكتبوا داكشي باش تعرفوا فين وصلنا. و B هي ديك لو موان. B شنو قلنا لقيناها هي موان X fois P de X sur P de Y. دونك غنردوها، عندنا اكس ها هي ياك، يعني غنحيدو اكس باش تبقى لنا غير بي، حنا بغينا غير بي. هادي غير كتبتها لكم باش تفهموا شنو درنا. دونك بي كتساوي لينا موان بي دو اكس سور بي دو ايغريك. هاد اكس هي اللي هنا، دونك ما خصناش نكتبوها مع البي. دونك هي لوغدغ ا لوريجين، يعني في الجرافيك كنرسمو بها. و بي هي لا بونط، يعني داك الانحدار بحال هكا. داك الانحدار هو اللي كنسميوه بي، يعني هو لا بونط بحال هكا. هاد الانحدار هو اللي كنسميوه لا بونط. غندوزو دابا لواحد ليكزيرسيس دابليكاسيون باش تفهموا شنو كنا كنقولوا قبيله. عندنا دو بيان اكس و ايغريك. اكس هي لي زور دو كومونيكاسيون تيليفون، يعني الساعات ديال التليفون. و ايغريك هي لي جيغا ديال الانترنت. لو بري دو اكس، البري ديال اون اور دو كومونيكاسيون هو 20 درهم. لو بري دو ايغريك يعني ديال 1 جيغا هو 10 دراهم. لو ريفوني اللي عندنا هو 50 درهم. دونك شنو هي لا كونترانت بيدجيتير؟ لا كونترانت بيدجيتير هي لو ريفوني كيساوي لنا une quantité de x fois le prix de x plus une quantité de y fois le prix de y. Le prix de x عندنا، prix de y عندنا، le revenu عندنا. donc le revenu كيساوي لنا 50. دابا غير كنعوضو r كتساوي لنا 50 زائد واحد لا كونتيتي دو x اللي باقي ما عرفناهاش فوا هاد النقطة هي مضروبة فوا لو بري دو اكس هي 20 بلس y une quantité de y fois بري دو y هو 10. دونك غنحاولو نلقاو y كيما خدمنا في الفورميل اللي وريتكم قبيله. هادي غنخليوها بلاصتها وهادي غنديوها هنا تولا بالموان. دونك y فوا 10 كتساوي لنا 50 ناقص x فوا 20.
إكس فوا 20. يعني إكغيك كتساوي لينا 50 على 10. 10 نقسموها على كلشي، دونك نقسموها نيشان. 50 على 10 موان إكس فوا 20 سور 10. عندك تنساو 10 متقسموهاش عليهم بجوج. دونك إكغيك كتساوي لينا 50 على 10 هي 5 موان 20 سور 10 شحال هي جوج، يعني موان 2 إكس. هذه هي إكغيك. دونك لقينا دابا إكغيك. ملي غادي نبغيو نرسمو غنبقاو نعوضو لي كونتيتي دو إكس وغنلقاو لي كونتيتي دو إكغيك. دونك كتبوا هاد لا فورمول باش نكمل لكم. صافي نسى. دونك كنا لقينا بلي إكغيك كتساوي لينا 50 على 10 هي 5 موان 2 إكس. دونك ملي كنبغيو نرسمو غنعوضو بصفر. غنديرو سي إكس كتساوي لنا صفر. فاش كنبغيو نرسمو شي كورب ولا فشي غراف كنبداو نعوضو بصفر. اول حاجه كنعوضو اكس بصفر و إكغيك بصفر. دونك الا عوضنا اكس بصفر غنلقاو إكغيك كتساوي لنا 5، حيتاش جوج مضروبه في صفر هي صفر. دونك إكغيك كتساوي لنا 5 ناقص صفر هي 5. الا عوضنا إكغيك بصفر سي إكغيك كتساوي لنا صفر. حنا غنحسبوها. دونك غنديو 2 إكس هنا غتولي لنا بليس غتولي لينا 2 إكس كتساوي لنا 5. دونك إكس كتساوي لنا 5 على جوج اللي هي 2.5. دونك لقينا دو كونتيتي. لقينا زعما جوج ديال الا كانت إكس كتساوي لنا 0 إكغيك. لقينا جوج ديال لي كومبينيغ. الا كانت إكس كتساوي لنا 0 إكغيك كتساوي لنا 5. الا كانت إكغيك كتساوي لنا 0 إكس كتساوي لنا 2.5. دونك هاد لا فورمول هي باش نلقاو لا كونترانت بيدجيتير ولا لا دغوات بيدجيتير. دونك فاش كتبغيو ترسمو كندير واحد لا كورب بحال هكا. هنا لاك هاد اللي كيكون هنا تحت كنسميوه لاكس دي زابسيس هو اكس، وهذا اللي فوق لاكس دي زوردوني كنسميوه إكغيك. 1 2 3 4 5. دونك 5 غتجينا هنا إكغيك 1 2 3 4 5 هنا 5 إكس. دونك إلا كانت إكس كتساوي لنا 0 إكغيك كتساوي لنا 5. هاهي إكس كتساوي لنا 0 يعني إكغيك كتساوي لنا 5. النقطة الأولى هي هادي. النقطة الثانية إلا كانت إكس كتساوي لنا 2.5 2.5 هي هادي. إكغيك كتساوي لنا 0 يعني هي هادي. دونك لا دغوات بيدجيتير هي هادي. دونك داك لو ريفوني اللي عند لو كونسوماتور يقدر يشري لي كاع دوك لي كونتيتي اللي كيكونوا هنايا. مثلا يقدر ياخذ هاد لا كونتيتي، يقدر ياخذ لا كونتيتي ديال 3 إكغيك و 1 إكس. ديما ديرو لي زيكس من هنايا و لي زيكغيك من هنايا. و
كاين بزاف ديال لي كومبينيزون، كاينه هادي، كاينه هادي، وكاينه هادي. دونك هو غيختار بين هاد لي كومبينيزون اللي كيكوتيو ليه لو ريفوني اللي عنده. و لا بونت اللي قلت لكم لي بي، ديك لا بونت اللي كنت شرحت لكم بي اللي هي ناقص، اللي هي ناقص بي دو اكس سور بي دو ايغريك. دونك شناهي لا بونت؟ هي الانحدار اللي قلت لكم. دونك البري دو اكس هو بري دو اكس هو 10، بري دو ايغريك بري دو اكس 20، بري دو ايغريك هو 10، و 20 على 10 هي جوج، يعني ناقص جوج. دونك ملي غنقصو إيكغيك بجوج، إكس كتزاد لينا بواحد. مثلا إلا نقصنا 2 زور دو كومونيكاسيون، غنقدرو ناخدو 1 جيجا بلس. بحال دابا هنايا إلا نقصنا جوج ديال إيكغيك، يعني غنهبطو هنا ل3، غناخدو 1 جيجا، ديال يعني هي إكس هي 1 جيجا، ناخدو 1 جيجا. إلا نقصنا ب4 غناخدو 2 جيجا. نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك إلا نقصنا بجوج يعني غتبقى لنا غير 3 وغناخدو 1 جيجا. إلا نقصنا 4 دو إيكغيك غناخدو جوج ديال إكس.